السلام عليكم. من بعد ما شفنا لانتروداكسيون ديال الكور وليكسبيريونس دو فاراداي وتكلمنا على الدور ملي كندخلو الديليكتريك اونتر لي دو كونديكتور اشنو تيوقع في الفيديو الاولى. دابا غادي نتكلموا على لا بولاريزاسيون اللي هو دابا الصح ديال الكور. يلا غنبداو ندخلو الكور بالمعقول. Donc définition de la polarisation, on appelle polarisation l'existence de moments dipolaires dans le diélectrique. يعني هاد البولاريزاسيون ديال الميليو ملي تيكون عندي دي مومون ديبولير. المومون ديبولير شفتوه العام اللي فات في الديبول الكتريك في الالكتروستاتيك دون لو فيد. وهنايا كنصحكم ترجعوا كامل تشوفوا دوك لي تيوريم دو الالكتروستاتيك دون لو فيد ولي لوا كامله اذا نحتاجوهم كلهم. تيوريم دو غوس، لا لوا دو كولون، لو كالكول دي شون الكتريك، ديبول. تشوفوا شنو هو الديبول. اشنو هو الديبول بعد الديبول الكتريك؟ هو داك لونسومبل دو شارج. كتكون عندي شارج موان كيو ولا شارج بلس كيو وكتكون بيناتهم واحد لا ديستونس. Donc, on appelle polarisation l'existence de moments dipolaires. Cette polarisation peut soit à l'état naturel ou في حالة طبيعية soit être créée. هنا اللي كنحددوها. Donc, غنشوفوا دابا أنواع هاد les polarisations. Différentes sortes de polarisation. Donc, il existe globalement deux types de polarisation. يعني on distingue deux types من هاد البولاريزاسيون، جوج أنواع اللي فيها. Donc, qu'il y a la polarisation par déformation ou qu'il y a la polarisation par orientation. Donc, la polarisation par déformation, c'est surtout le cas des diélectriques solides. Qu'est-ce qu'on fait le cas des diélectriques solides? Qui comme donc les milieux diélectriques salbes, qui connaissent salbes. Les particules du diélectrique ne sont pas initialement dipolaires. Dans ce cas, pour toute particules sont les atomes et les molécules qui forment le diélectrique. Aussi petits soient-ils, les centres de charges positives et des charges négatives sont confondus en absence de tout champ extérieur. ou E0. Donc, normalement, diélectrique, quand on parle le champ extérieur. Le champ, en absence du champ extérieur, les barycentres ou les centres des charges plus et les charges moins sont confondus. Donc, ملي تيكون عندي لي باغيسونتر ديال لي شارج بلس ولي شارج موان مطابقين، ما عنديش واحد لا ديستونس، واحد لا سيباراسيون بين هاد لي سونتر هادو ديال لي شارج بلس ولي شارج موان. ما كنتكلمش على لي مومون ديبولير. في هاد الحاله ما عنديش مومون ديبولير. لو مومون ديبولير شفتو العام فايت بلي هو ديك لا شارج كيو فوا لا ديستونس كي سيبار لي دو شارج موان كيو بلس كيو. يعني في هاد الحاله مطابقين. يعني لي شارج لي باغيسونتر دي موان و دي شارج بلس تيكونوا مطابقين كونفوندو، تيكونوا كوانسي. في هذه الحالة في غياب لو champ extérieur. Mais en présence d'un champ extérieur E0, le centre des charges positives se déplace très légèrement dans le sens de E0. يعني le barycentre ديال les charges plus كيمشي في le sens ديال E0 et le centre des charges moins en sens inverse. Donc ملي كيكون عندي واحد لا سيباراسيون بين les charges moins et les charges plus les centres ديالهم كتكون عندي واحد لا distance. Donc par conséquent, pour chaque particule, la séparation des barycentres fait apparaître un moment dipolaire. يعني عندي واحد la distance, واحد la séparation, واحد la distance صغيرة بين les barycentres ديال les charges moins و les charges plus. وهاني حاولت نمثلها لكم. هنا ناخذ واحد ديليكتريك، واحد ليليمون دو فوليوم ديليكتريك سونتري اوتور دو بوين بي، ندير له الزوم غيبان لي بحال ما هكذا. انا ما بغيتش نمثل لكم داك لو موديل كلاسيك ديال لاطوم تيدير واحد النوايو دايرين عليها دي زيليكترون، لان لحد الان ما معروفينش التراجيكتوار ديال دوك لي بارتيكول ولا لي زيليكترون. نورمالمون كتكون عندي نوايو معها واحد النياج الكترونيك. دونك حاولت اني نمثل غير لي باغيسونتر. هذا الباغيسونتر دي شارج بلس، باغيسونتر دي شارج موان. لو باغيسونتر دي شارج بلس سو ديبلاس في لو سونس ديال او زيرو، لو شون اكستيريور اللي بالخضر. ولي باغيسونتر دي شارج موان كيمشي في لو سونس انفيرس. يعني تيكون واحد لا سيباراسيون بين لي سونتر. في هذه الحاله عاوتاني كنتكلم على لو شون دو بولاريزاسيون اللي بالحمر. هذا لو شون كيتكريا ليا من بعد ما كنطبق لو شون او زيرو، كيتسمى لو شون دو بولاريزاسيون. ملي تيولي داك لو ميليو بولاريزي، هذا الميليو بدورو اللي هو ميليو ديليكتريك اللي هو عازل، تيكري واحد لو شون كيتسمى لو شون دو بولاريزاسيون. لا سورس ديال هذا لو شون هذا هما دي شارج ليي كيتسموا لي شارج دو بولاريزاسيون اللي غنتكلموا عليهم من بعد. دونك ممكن هاد مثلا البلاستيك او لا ميكا او الخشب او شي حاجه من يتبولاريزي يولي ميليو بولاريزي يكريي بدورو واحد لو شون دو بولاريزاسيون او بي
شون جديد اللي غتسمعوا به، شون دو بولاريزاسيون. هاد لي شارج اللي كيكريو هاد لو شون هذا كيتسموا لي شارج دو بولاريزاسيون اللي غنتكلموا عليهم في الفيديو الجاي. دونك هذه كتسمى لا بولاريزاسيون بار ديفورماسيون. كاينه عندي لا بولاريزاسيون بار اورينتاسيون. سي سورتو لو كا دي ميليو ديليكتريك فلويد. ملي تيكون عندي لي ميليو ديليكتريك فلويد يعني ما بالعربيه فلويد شنو هي الموائع، اما دي ليكيد ولا غازو، دي ميليو ليكيد او غازو. Donc en absence d'un champ extérieur au zéro, les barycentres des charges moins et des charges plus ne sont pas confondus. في هذه الحالة ماشي مطابقين، يعني كاينة واحد la distance entre les charges, les barycentres moins et les barycentres plus, les charges plus. Donc كاين واحد la séparation. Donc في هذه الحالة تيكون عندي moment dipolaire بطبيعة الحال. Donc chaque particule constitue donc un dipôle élémentaire. يعني كل particule chaque particule se comporte comme un dipôle. يعني كتكون براسها dipôle. اي بارتيكول كيكون واحد لا سيباراسيون بين لي موان ولي بلس، دونك كيكون عندي مومون ديبولار، يعني غتكون بولاريزاسيون. مي تو سي ديبول سون اورينتي او هازار، يعني هاد لي ديبول تيكونوا موجهين بطريقه عشوائيه. il ne peut en résulte aucun moment à l'échelle macroscopique. يعني à l'échelle macroscopique هادشي تيكونوا هاد لي ديريكسيون ديالهم، لي ديريكسيون ديال هاد لي ديبول هادو تيكونوا او هازار بطريقه عشوائيه، وبالتالي ما تيكونش عندي مومون ديبولير على ليشيل ماكروسكوبيك. باغ اكزومبل لو كا دو لو، يعني في هاد الحاله ملي كنطبق لو شون اكستيريور خصني ضروري نطبق واحد لو شون اكستيريور. سو لاكسيون دو شون اكستيريور او زيرو لي ديبول tend à s'orienter de manière que leur axe soit confondu avec la direction de O0. يعني هاد O0 تيوجه ليا هاد لي ديبول، تيجعلهم تيمشوا فواحد في لو سونس ديال او زيرو، هاد دو مانيير كو لور اكس لي زاكس ديال هاد لي ديبول تيكونوا مطابقين مع لا ديريكسيون ديال او زيرو. هادشي علاش كنسموه باغ اورينتاسيون، يعني حنا اللي كاورينتيو هاد لي ديبول كنورينتيهم باغ لابليكاسيون دان شون اكستيريور. منين كيجينا هاد لو شون اكستيريور بعدا انا اللي كنطبقو ابارتير دي شارج ليبر. لا سورس ديالو كيكونوا دي شارج ليبر، ماشي دي شارج دو بولاريزاسيون اللي غنتكلموا عليهم من بعد. لي شارج ليبر اللي عرفتو لحد الان اللي شفتو العام فايت تيكونوا شحن حره. دونك هذا il apparaît un moment résultant suivant la direction de O0. دونك هاد لابليكاسيون دو O0 il apparaît يمكن باش ظهور واحد لو مومون ديبولير ريزولتون suivant la direction de O0. هذا كيتسمى هاد البولاريزاسيون كتسمى بولاريزاسيون باغ اورينتاسيون. دونك غنتكلموا دابا على لو فيكتور بولاريزاسيون بي، لو فيكتور بولاريزاسيون دي ديستريبيسيون كونتيني. يعني ناخذ واحد ديليكتريك، ان ديليكتريك دي، ناخذ واحد ليليمون دو فوليوم في entouré du point M. Donc chaque élément de volume dV du diélectrique est porteur d'un moment dipolaire élémentaire dm donné par واحد l'élément de volume V فيه واحد le moment dipolaire dm. Donc le moment dipolaire dm est donné par dm au point M est égal à le vecteur P au point M fois l'élément de volume dV. هاد الفيكتور هادي كتساوي dm sur dV اللي هي le vecteur polarisation اللي هي le moment dipolaire اللي هو هذا par unité de volume اللي هو dV. كتلاحظوا باللي هاد dm و p تيكونوا كولينيير، لان dm كتساوي dv فوا p كولينيير. الا كانت dm اللي هو بالخضر جاي في هاد لو سونس، p غتكون جايه في هاد لو سونس. انا رسمتها شي شويه مايله بحال ما هكذاك باش ما يتخلطوش الالوان، تيكونوا كولينيير ماشيين في لو ميم سونس. هذا هي الفيكتور بولاريزاسيون اللي غنتكلموا عليها من بعد، واغلبيه في لي زيكزيرسيس هما اللي تيعطوكم الفيكتور بولاريزاسيون. وهذا الفيكتور بولاريزاسيون ملي كيكون عندي الميليو بولاريزي كيعطيني سكون اون ابل لي شارج دو بولاريزاسيون اللي غنتكلموا عليهم في لا فيديو الجايه ان شاء الله. هادشي اللي كاين الدراري، ما نساوش كما قلت لكم في الاول تابونوا عندنا في القناه ديالنا، وان شاء الله الايامات ديما الجديد وان شاء الله نحاولوا نطوروا القناه ديالنا. يلا السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي.